العامين. فلنعقد العزم من البداية أن نجعل هذا العام عاما دراسيا متميزا، ولنجعل من مدرستنا خلية نحل. مناسبة الدخول الاجتماعي للموسم الدراسي 2021-2022، سخرت قيادة المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بشلف كافة الإمكانات المادية والبشرية من فرق إقليمية، فرق أمن طرقات، فرقة حماية الأحداث، لغرض التأمين الجيد لتلاميذ مختلف الأطوار التعليمية، بالإضافة إلى محاور الطرقات، وهذا من أجل دخول اجتماعي آمن. تقراي؟ سنة ثالثة. سنة ثالثة. علاش رانا دايرين الكمامة؟ لنحمي أنفسنا من فيروس كورونا. نحميو أنفسنا من فيروس كورونا. فيروس كورونا. زيدي، واش هو الصوالح اللي نديروهم باش نحميو أنفسنا من فيروس كورونا؟ نضع الكمامة. نضع الكمامة، زيد. نتباعد. نتباعد، زيد. نضع المعقم. نضع المعقم، زيد. ولا لا نتسلم. ما نسلموش على بعضنا، ياك؟ ولا نتصافح. ولا نتصافح، يعطيك الصحة. توحشتي المدرسة؟ نعم. راكي دايرة البروتوكول تاع الوقاية من فيروس كورونا؟ ما كيش دايرة؟ راكي دايرة الكمامة باش تحمي نفسك من فيروس كورونا؟ نعم. هيا طلعيها تشوف. والتباعد، راكو ديروا التباعد لبعضكم بعض. نعم. العام الماضي. راكو تسلموا على بعضياتكم. نعم. واش نديروا باش نحميو انفسنا من فيروس كورونا؟ نديروا بابا قولي معليش. زيدي، واش نديروا؟ نغسل يدينا. نغشك انا. نعقموا يدينا هكذا. زيدي، واش نديروا ثاني؟ بعد ولا بعض. مرحبا.